الكرك ديال اليوم غادي ندير لكم واحد المقارنة ديال ملعب بشار اللي رفد 25000 متفرج اللي بداو فيه الاشغال هذه شحال، وملعب مولاي الحسن اللي مولاي الحسن ديال الرباط اللي رفد حتى هو 22000 25000 تقريبا 25000. ولكن نشوفوا الاشغال شحال المدة ديالها هنا وهنا. وهذا هو الملعب ديال بشار. الملعب ديال بشار هذا بداو فيه الاشغال وشحال عاطين فيه ال délai؟ 38 شهر. تخيلوا انتم يرفد 25000 متفرج. هذا الملعب ديال بشار، هي الاشغال اللي باديه فيه لتحت في الارضية ديالو، وكاينه حتى واحد التصويره، ولكن هذيك انا ما منهمش اللي كانت فوتوشوب ولا يقول لك هذه التصويره ديالو، mais انا ما دعيت ما نقلب عليها، ما شفتش الحقيقة ديالها. ولكن واش بقاو غير في الارض حاصلين، يعني غير في الارض حاصلين. وهذه شركة تركيه، يعني ماشي شركة جزائرية وما عندهاش وما كانش يد عامله جزائرية، يعني شركة تركيه خدامه جايبه التواركه وراهم ما يطحنوا وقاعدين 38 شهر. تخيل انت ملعب ديال بشار هذا في 25000 متفرج 38 شهر، شحال هي؟ نديرو حنا قريب 3 سنين، يعني 12 في 12 24، راه 3 سنين وزيادة. بغاو يقارنوها بملعب مولاي الحسن. علاش هما في les plateaux دهشوا ونخلعوا في الظرفية ديال 10 شهور ملعب ديال 22000 جاهم غادي يجيهم صعيب وكذا، من اللي ما موالفينش بالاعمال بحال هذا وما موالفينش. ها هو الملعب ديال مولاي الحسن، ها وريتكم التصاور ديالو هنا غادي نحطوا لكم. هذا غادي ياخذ 8 شهور، هذا شهر 9 ان شاء الله باذن الله يكون واجد. وتشوفوا الارضية وتشوفوا في الارض طلعوا ما شاء الله، يعني بواحد السرعة ما شاء الله عليهم. نتمنوا لهم التوفيق ونتمنوا لهم يكملوه يعني في الاجل المحدد، وغادي يكمل ان شاء الله باذن الله. ولكن يبين لك بانهم طالعين في واحد السرعة ما شاء الله، يعني غاديين بثبات. داروا les piliers باش يكوماسيو يديروا المدرجات هنا. علاش الشعب حنايا وفي les plateaux قال لك مولاي الحسن هذا ما غاديش يقدر وما يقدروش، لانه الملعب ديال بشار اللي وريته لكم 25000 متفرج حاصلين فيه 38 شهر. تامنها انت تدخلها في راسك 38 شهر ملعب في 25000؟ يعني درك هذوك الملاعب ديال درك غادي ندخلوا للملاعب الكبار. وقبل بهذا غادي نوريكم الملعب ديال البريد. الملعب ديال البريد بداو فيه les étages اللي بداو فيه يحطوا المدرجات. ملعب ما شاء الله، ملعب البريد هذا اللي وريتكم درك ما شاء الله بداو فيه الاشغال ديالهم، يرفد 18000. نهار الصيف هذا يكون واجد ان شاء الله باذن الله، ومغطي مريقل. شفنا قدامه الطريق ما شاء الله، يعني جاي في واحد البلاصة يعني في الرباط في الوسط في المدينه هذه باينة وكل شيء ما شاء الله. يعني ملعب غادي يطلع تحفة، ملعب بريد. هادو ها زوج وملعب بشار. دروك غادي ندخلوا للملاعب الكبار، الملاعب الكبار اللي ديال تيزي وزو يرفد 50000، 50000. نديروا هذاك ديال تيزي وزو، نديروا نحطوه مع ملعب مولاي عبد الله، نشوفوا الاشغال ديال ملعب تيزي وزو. رفدت 14 عام وهي خدامه، مازال ما كاينش الطريق اللي تدي هذا الملعب اللي كنتو تشوفوا فيه ديال تيزي وزو. وها انتم تشوفوا ما كانش شي طريق اللي تدي للملعب، يعني 14 عام طرقان والو، يفوتوا في الجبال، تكرفيس، الروينه باش يوصلوا للملعب مساكين. يعني وجاي في واحد البلاصة خاصها كانوا normalement يخدموها. هذا بغيت دير كاس افريقيا ديروا بهذه الطريقه، لا ما مقبولش، ولا كاس العالم ما يعطيوهالكش. انا نحلل لهم ونعطيهم باش يفهموا. زيد على ذلك السقف ديالو، السقف كارثي، السقف كارثي، ضربت فيه الشمس ابيض، السكوتش تقلع، الماء غادي يهود، يعني من تلعب فيه في الشتاء الماء يهود. هو ملعب تحفة mais خسروها، ما كاينش طرقات، السقف ديالو عيان. ندور ملعب مولاي عبد الله بالرباط اللي جا في وسط المدينه، ملعب تحفه. شحال يرفد هذاك ديال القبائل؟ شحال درت لكم؟ يرفد 50000، 50000 جابوا فيه 14 عام. ملعب ديال الرباط ما شاء الله يرفد 70000، 68، نقول حنا 70000، 70000. شحال ضربوه في ال délai ديال عام وشهرين؟ درك قريب واحد العام و3 شهور غادي يكون كامل، يعني عنده واحد الاخر ديالو. درك حنا شفناه الملعب ديال مولاي عبد الله كامل ما شاء الله، راهم في الحديد ديالو باش يغطيوه، راهم جبادين في الغطاء، يعني تا l'attaque كيما نقولوا l'attaque في الغطاء. جا في واحد الموقع اللي واعر في وسط المدينه، كلشي داير بيك، parking قدو قداش قدامو، داروا له قدامو ملعب ديال الاولمبي في 21000، يعني حاجة روعه. هذا هو الملعب، حاجة مطردقه، يرفد 70000 نضرب في 13 شهر، يرفد 50000 تضرب في 14 عام، يعني تو فهم هذه. نمشيو للملعب ديال براقي. الملعب ديال براقي نحطو لكم هنايا. ملعب ديال براقي هذا يرفد 40000، 40000. ملعب ديال الوهران يرفد 40000. ملعب ديال براقي. انا نقول لكم الخلل اللي فيه، وهذا اللي وريته لكم، ما كاينش parking ديال الوطا. اول حاجة ما يفوتولكش في la CAF حتى دير parking ديال الوطا كبير. الملعب ال gazon ديالو طايب، المشاكل ديال ال gazon كلشي، يعني كاع الاخر يفدها. يعني كيفاش نتايا باغي تقارن مع واحد الدولة اللي غادي دير كاس افريقيا في المستوى عالي؟ انا نقارن، نحط لك غير مع الملعب ديال فاس ولا الملعب ديال طنجه. الملعب ديال طنجه في 70000 بزاف عليك، 75000، يعني جوج ملاعب 75 في 70، ديروها انتم شحال؟ 145000. مع حنا ثلاثة ديال الملاعب، ديال وهران 40، ديال براقي 40، ديال هذاك ديال المولوديه اللي غادي نحط لكم هنا، هذا ديال المولوديه وديال الوهران اللي فيهم الكوارث. ديال المولوديه عنده الفتحات، الناس يطيحوا، الجمهور يطيح لانه كارثة داروا فيه. وديال ديال ديال وهران اولمبي، يعني هذو يرفدوا 40 40. انا ندخل للملاعب ديال المغرب اللي تشوفوا كي دايرين ما شاء الله، يعني ملاعب روعه، يعني ملاعب عالميين.